السلام عليكم خاوتي. شوفوا عندي فروخة تاع بلبل المغربي. شوف راح نص فروخة شوي ما هم باباهم كيف داروا لي حالة. شوف ما حبوش على وجهي. شوف شوف حبوا ياكلوني. شوف شوف حبوا ياكلوني، الله غير حبوا ياكلوني. شوي ما هم باباهم كيف داروا حالة. شوف واحد اخر مازال داخل. هذا نيشي الدوزيام، نيشي الأولاني خرج فيه فرخ واحد، فرخ ثلاث فروخة واحد مات، والنيشي الدوزيام هذا خرج فيه جديد. ما شاء الله ما شاء الله. هاي حنايا نعيطوا له البرطويط، وباللغة العربية اسمه البلبل المغربي. كاين بلبل عراقي فيه الأخرين تاعو هنا بيوضة، هذا البلبل المغربي ما شاء الله. حبوا ياكلوني، ها لا غير حبوا ياكلون. شوف.